السيدات والسادة، السلام عليكم. في الحقيقة احنا هنجيب شوية عن حلقاتنا القانونية والخاصة بمختلف القضايا في مسائل قانونية قد تكون ملحة، وقد تكون هذه المسائل هامة جدا بالنسبة للعديد من المواطنين وكذلك الزملاء المحامين، لأن في الحقيقة وطننا الحبيب مصر يمر به حالة أنا أشبهها بأن التاريخ يعيد نفسه منذ معاهدة 1840 والتكتل الأوروبي والغربي على محمد علي باشا باني مصر الحديثة. وبعض الناس هتقول لي إن في مبالغة كبيرة قوي ما بين التشبيه بما كان عليه محمد علي اللي وصل الجيوش بتاعته إلى القسطنطينية، واللي اتعمل عليه مؤامرة المعاهدة 1840 لإسقاط هذا الرجل الذي بالفعل كان باني مصر الحديثة بجيوشها وبعلمها وبمعاهدها وبجامعاتها. وكنا في ذلك الوقت نصدر العلم ونصدر القوة ونصدر كل شيء إلى الغرب، ولم تكن أمريكا ذات اسم في ذلك الوقت. ولكن في الوقت الحالي أصبحت هناك مؤامرة حقيقية على مصر وعلى ما تشهده مصر من تنمية لم تشهدها منذ ذلك الوقت. بالفعل ولأول مرة أنا شخصيا أتحدث عن مشروع يكاد يكون من المشروعات التي لم تشهدها مصر منذ 1800 حتى الآن، وأعني به مشروع تنمية الريف المصري والقرى المصرية. حوالي 1500 قرية مصرية مرصود لها مبالغ مالية تتجاوز نصف تريليون جنيه مصري، أي أعلى من 500 ألف مليار جنيه مصري. طبعا المسألة دي مسألة مش هتخلي الغرب أبدا بأي حال من الأحوال يسكتوا على هذه المشروعات التي تشهد فيها مصر عصر تنمية لم تشهده من قبل. طيب، مصر أصبحت ما بين مؤامرة تحاك لها من الأمريكان وتحديدا من الكونجرس الأمريكي، اللي هو شكل من بعض نوابه كتلة تسمى كتلة حقوق الإنسان التي تراقب حالة حقوق الإنسان في مصر. والإدارة الأمريكية الحالية هي ذاتها نفس الإدارة الأمريكية التي واكبت ما يسمى بالربيع العربي واستغلت ثورة أفضل شباب أنجبتهم مصر في 25 يناير وسلمت هذه الثورة لأيدي الإخوان المسلمين. وفي حقيقة الحال لابد أن نكون يقظين من أن التاريخ يعيد نفسه بهذه الإدارة أيضا بنفس شخوصها. تسهر الليالي الآن من أجل أن تخلق حالة قانونية تستطيع بها فرض عقوبات على مصر، لأنه في حقيقة الأمر ما تشهده مصر من عصر تنمية في هذه الحالة يا سادة. هل تتخيلون ماذا يعني هذا المشروع من أن ترصد له ميزانية تفوق 500 مليار جنيه في مشروع سيعيد مصر إلى سابق عهدها وبقوة لم تشهدها الأمة العربية من قبل؟ لأن في الحقيقة أنه حينما يتم تنمية الريف المصري والقرى المصرية بهذا الجهد وعلى كافة المجالات، إذا كانت تعليم وإذا كانت صحة وإذا كانت بنية تحتية متمثلة في الصرف الصحي وفي المياه وفي إعادة رسم تلك الشوارع وإعادة تنمية الإدارات المحلية في تلك القرى، فسنشهد وطن جديد، وطن
لم نعهده منذ مئات السنين. وفي الحقيقة إذا كان هناك مشروع لابد أن يكتب عنه التاريخ بحروف من نور فسيكون هذا المشروع، وهو تنمية القرى والريف المصرية التي ستتجاوز 1500 قرية على من اسكندرية حتى أسوان بمختلف كل القطاعات، وستتجاوز في القرية الواحدة ميزانيتها ما يتعدى 3 و4 مليار جنيه مصري. طبعا بعض الناس هتتكلم وتقول لك ما علاقة هذا الكلام بالديمقراطية وحقوق الإنسان؟ في الحقيقة هذه الديمقراطية هم من صدرها لنا الغرب، ويتم التشدق بها في كل مجال حتى يجدوا لنفسهم منفذ للدخول إلى مصر بأية حجة كانت. والجميع يعلم بأن الديمقراطية في اليابان تختلف عن الديمقراطية في أمريكا، تختلف عن الديمقراطية في الشرق الأوسط. كل من تلك الأنظمة وتلك البلدان يمارسون الديمقراطية وفقا للمعطياتهم هم. أين كانت الديمقراطية حينما تم سحل الشباب والبنات في شوارع باريس والتي تتكلم عن حقوق الإنسان وعن الثورة التي جاءت من أجل تحرير الإنسان؟ وأصحاب القمصان الصفر وأنتم تعلمون عنهم كانوا كل أسبوع يتم سحلهم في كافة شوارع باريس، وقد شاهدنا ذلك بأعيننا. أين كانت الديمقراطية حينما تم تنصيب الرئيس الأمريكي الجديد بايدن وسط سكنة عسكرية محاطة بجيوش لم يشهدها التاريخ من قبل، سواء في السماء أو في الأرض أو على جوانب كافة الطرقات؟ هل سبق لنا وأن شاهدنا تنصيب رئيس أمريكي في قلب بلده بمثل هذه الترسانة العسكرية ونزل الجيوش حينما قامت بعض المظاهرات وقمع وضرب بالنار ليقتل الأمريكان؟ أين كانت الديمقراطية في ذلك وحقوق الإنسان؟ يتم استغلال هذه المسميات من أجل كبح جماح أي عمل تقوم به الإدارة المصرية. ليه؟ حتى لا تقوى شوكة مصر في المنطقة، وحتى لا تتجاوز حدودها اللي هو سبق والأمريكان في أيام مبارك حطوا ليه خط أحمر لا يمكن تجاوزه، لا من ناحية تنمية ولا من ناحية سلاح ولا من أي اتجاه، حتى أنه كان يقوم بتجويع الشعب حتى ينشغل بقوت يومه ولا ينهض مطلقا من هذه الغفلة. شهدنا 30 سنة في عهد مبارك كانت تتشدق فيها المعارضة بأن ذلك العهد هو كان عهد ديمقراطية، وبالفعل كان بعض الأفواه تتكلم وبعض الصحف يصدر فيها العديد من الأخبار التي كانت تناهض مبارك وتناهض نظامه، ولكن هذه كانت معارضة موجهة مسيسة لها حدود معينة تقف عندها ولا تتعداها، والجميع يشهد ويعلم بذلك. ولكن في عصر السيسي هذا الرجل لا يفهم ولا يعرف سوى التنمية. نعم هناك العديد من السلبيات نحو إبداء الرأي ونحو الخوض في المسائل الحزبية والمعارضة والكتابات، ولكننا نشهد بحق بأنه جعل من مصر أيقونة سيشاور عليها العالم أجمع، وستكون محط أنظار العالم أجمع. بين إيه؟ ببناء. من منا لم يشاهد في شارع جديد ومدينة جديدة وعمل جديد؟ في الحقيقة لم نكن نشاهده من قبل. احنا أنا شخصيا قعدت 25 سنة أمشي في طريق صلاح سالم لا أصل مطلقا إلى مبتغايا في الموعد المحدد إلا أن نتجاوزه بعديها وبساعتين وبثلاثة. ومين منا ما كانش بيروح شارع المطار وفي أوقات كتيرة جدا كانت بتعديه موعد السفر بتاعه والطيارة بتاعته. أيها السادة، إحنا بنتكلم في هذه الحلقة لا دفاعا على السيسي ولا دفاعا على النظام السيسي
ولا دفاعا على حكومة السيسي، ولكن نتكلم بحق دفاعا عن وطن قوي، أسبح قوي، له جيش قوي، له بنية تحتية قوية يشهد بها القاصي والداني. ولذلك كانت أول أعمال الكونجرس الأمريكي هو تشكيل لجنة من نوابه، تكون هذه اللجنة تسمى كتلة حقوق الإنسان لمراقبة وضع حالة الإنسان في مصر. يعني كان شغلهم الشاغل مجرد إن هم يعني قفلوا الباب على ترامب، كانت أول أجندتهم هي مسألة حقوق الإنسان في مصر. يعني مسألة مصر ما زالت مسيطرة على عقل هذه الإدارة منذ أن كان أوباما رئيسا للولايات المتحدة الأمريكية. ما زالت كافة هؤلاء الشخوص بأشخاصهم رجع تاني نفس الشكل ونفس الوجه القبيح لتلك الإدارة، ليكون هدفها الأساسي هي مصر، لأنها تعلم جيدا بأن مصر هي الجائزة الكبرى. أما عن بعض المعاتيه الذين يطلون علينا كل مساء من خلال بعض القنوات التي تبث من اسطنبول، فدول أجندتهم خفية معروفة مفهومة، لا يمكن بأي حال من الأحوال التعويل على ما يقولوا، لأن كل ما يشاهدونه في مصر هو السواد، لا يشاهدون الضوء أبدا في مصر. حتى إذا كانت هناك تنمية، وحتى إذا كانت هناك بعض المشروعات التي سيستفيد منها فعلا الرجل الشارع البسيط في مصر، يجدونه عائق، ويجدونها لها شكل آخر، ويجدون أن يكون لها أهداف استعمارية قادمة من شخص آخر غير الإدارة المصرية. حقد دفين تتمتع به تلك القنوات، ولا يمكن بأي حال من الأحوال أن تكون تلك القنوات والقائمين عليها يجري في عروقهم دماء المصرية، لا يمكن بأي حال من الأحوال، لأننا في الحقيقة في أشد الحاجة في ذلك الوقت لتكاتف الجميع من أجل أن يعلو هذا الوطن ويأخذ مكانه الطبيعي، مش هنقول في وسط الشرق الأوسط ولا العالم العربي، في وسط العالم أجمع. لأن مصر حينما تكون من أولويات الدول، من أوائل الدول في هذا العالم، فذلك هو مكانها الطبيعي. فنحن من صنعنا التاريخ، ونحن من نتمتع بموقع جغرافي فريد على مستوى العالم، ونحن من كنا نصدر لهم العلم والتاريخ والجغرافيا وكل شيء. فليس بغريب عن مصر أن تكون في أول الأمم، وهي من تعلم الأمم كل شيء. طبعا وسط هذا العصر من التنمية، وسط هذه الأجندات الخفية، وسط هذه الفئات المضللة التي تحاول أن تبث سمومها في دماء الشعب المصري حتى يستطيع بأي حال من الأحوال أن يجد له منفذ للانقضاض على النظام في الوقت الحالي. ليه؟ حتى تكون هناك فوضى، فبالفوضى تسقط الأمم وتسقط الدول ولا تقام لها قائمة. ونحن نشاهد دول أغنى مننا بمراحل، إذا عاشت فقط على دخلها اليومي من البترول فستكون أعلى مستوى معيشة في العالم. ونشاهد أيضا دول لديها من البنية التحتية ولديها من الموارد الداخلية ما تستطيع أن تنفذ إلى مقام دول العالم الأول. وهذه الدول التي نشاهدها كل يوم
لا يستطيع أبنائها أن يجدوا لا قوت يومهم ولا الأمن والأمان حتى داخل بيوتهم. هل في الوقت الحالي جميعنا يستكين إلى أن نصبح مثل هذه الدول، أم أن الوضع الحالي هو وضع بالفعل يتطلب مننا جميعا أن نكون على قلب رجل واحد كل في مجاله، وأنا أقوم من خلال مجاله بهذه التوعية، وأن أقول لزملائي وللشباب مصر الواعي ألا تسمع مطلقا لمثل هذه المنصات التي لها أجندات خفية، هي فقط هدفها الأساسي أن تنفذ إليك حتى تسمع لها، حتى تنفذ تلك الأكاذيب. هي مؤامرة أيها السادة تحاك بوطن كبير، وطن لم تستطع قوة على وجه الأرض أن تنال من شعبه، أو أن تجعل شعبه شعب فيه حرب أهلية أو فتنة طائفية. لقد تخطينا كل ذلك بمراحل، وبالفعل مصر في سنوات لا تتجاوز اليد الواحدة ستكون بإذن الله في مصاف الدول الأولى، وسيشار إليها بالبنان، وسيكون الرجل المصري والجنسية المصرية والجواز المصري هي غاية كل إنسان، ويتطلع إليه كما كان يتطلع شبابنا حتى وقت قريب في أن يكون في دول العالم الأول ليحصل على تأشيرتها أو جنسيتها. السيدات والسادة، تلك الكلمات أنهي هذه الحلقة مع تمنياتي لكم جميعا ولوطننا العزيز بالعزة والأمن والأمان. شكرا جزيلا لكم.